يقول لكم نهار تعلمت نعوم انا نعوم انا. عندي 30 سنة ولا 35 سنة اختي انا نعوم انا. انا شكون انا هاي داري انا اختي. فهمتي؟ و la plage هادي ما قريتو شوفي برا يجوا ما يسمعوش فيها. فهمتي؟ parce que علاش c'est que راهم يقعدوا حتى لهنا حتى 12 تاع الليل، 1 تاع الليل. فهمتي؟ Familial là en famille 12 1 تاع الليل. اسمها بلاج نقية sécurité وشابه. فهمتي؟ باينة. ما تصيبوش في المالديف ما تصيبوش. Non ماشي question ما نصيبوش في المالديف، mais دوك كل plage وال paysage ديالها. Les plages يتبدلوا، كل بلاج والخلوي ديالها. فهمتي؟ Parce que دوك par contre تشوفي هاد la plage هادي la petite plage، كاين la grande plage. فهمتيني؟ ال paysage تاع هادي وهاديك ماشي كيف كيف. كي تريحي تما وتريحي هنا هابا كاين différence. راكي معايا؟